واتفقنا ان الهيترو بوليساكرايد سيادتك نوع هفا اي كلام يعني اسمه بروتوجلاكان، ونوع غايه في الاهميه سميناه مع بعض جيز جلايكوزامينوجلايكان او ميوكوبوليساكرايد. اتفقنا الجيز ليها قواعد لازم نمشي عليها. اولا لازم اي جيز في الدنيا يكون مكون من يورونيك اسيد بلس امينو شوجر، يورونيك اسيد ومعاه امينو شوجر، ولازم الاثنين دول اللي بسميهم داي ساكرايد ريبيتد، يعني سكر وسكر يعني داي ساكرايد، وريبيتد كذا مره بسميهم داي ساكرايد ريبيتد، يكونوا ريبيتد على الاقل 50 مره، وبالتالي الجاج بتبقى لون تشين. ومع انها لون تشين لازم تكون unbranched، يعني سيادتك لينير وليس برانشد. وقلنا ان الجاز بهتم فيها جدا بالسلفيت، وبقسمها according to the content of السلفيت الى نوعين. في نوع اسمه سلفيت فري جاز لا تحتوي على سلفيت زي مين؟ هياليورونيك اسيد. وفي نوع يحتوي على سلفيت وده اسمه سلفيت كونتيننج جاز، ودول 5 حفظتهم اكيد قول معايا: كوندرويتين سلفيت، ودرماتان سلفيت، وكراتان سلفيت، وهيبرين، وكمان هيبرين سلفيت. اتكلمنا المره اللي فاتت على اول نوع وهو السلفيت فري جاز اللي سميناه هياليورونيك اسيد. قول معايا الاستراكشر بتاعه ايه؟ يورونيك اسيد وامينو شوجر. اليورونيك اسيد سميناه دي جلوكيورونيك اسيد، والامينو شوجر ان اسيتايل جلوكوزامين. فقلنا لو كسرناه هيطلع الدي جلوكيورونيك بلس الاسيد بلس الجلوكوزامين. وقلنا السايت بتاعه بحروف كلمه جيف ازيز، الجي جراوند سبستانس اوف لوز كونكتيف تيشو، الفي فيتريس هيومر اوف ذا اي، والاي انتراسيلولار سيمنت سبستانس، والاس ساينوفيال فلويد اوف ذا جوينت، والاي امبريونيك تيشو، والزي زونا فيلوزا اوف ذا اوفر. شغلته ايه في المناطق دي؟ اول حاجه شغال ايه؟ لوبريكانت، وده بيحصل في الجوينت. كمان شوك ابزوربنت، وده بيحصل في الارض. وبيزيد الكونسنتريشن بتاعه in cases of الووند هيلينج في حالات التئام الجروح. وكمان في الامبريونيك لايف مهم للسيل مايجريشن وكمان مورفوجينيسيس. مع الايج سيادتك الهياليورونيك اسيد اللي في الساينوفيال فلويد بيقل، وده جود لوبريكانت، ويبقى ريبليس بدرماتان سلفيت، وده باد لوبريكانت، وعشان كده بيحصل آلام في المفاصل مع تقدم العمر. في انزيم بيكسر الهياليورونيك اسيد سميناه ايه؟ هياليورونيديز. وقلنا الانزيم ده موجود في مكانين. اول مكان موجود في الكاب اوف ذا سبيرم، ليه؟ تو هيلب الفيرتلايزيشن، يساعد في عمليه الافصال. تاني مكان موجود في سام تايبس اوف البكتيريا، ليه؟ عشان يهلب السبريد اوف الانفكشن، عشان بيكسر الكونكتيف تيشو اللي ما بين خليه وخليه، وعشان كده احنا سمينا الهياليورونيديز سبريدنج فاكتور. ده سيادتك اللي احنا قلناه المره اللي فاتت. عايزين بقى نكونتينيو النهارده باقي الجيس ونحاول از وي كان نخلص الشابتر ده. هنفكر بعض يلا ونقول احنا ستيل بنتكلم عن الموضوع اللي اسمه بوليساكرايد، صح؟ وستيل بنتكلم عن الموضوع اللي اسمه هيترو بوليساكرايد. واتفقنا الهيترو بوليساكرايد نوعين، نوع اسمه بروتيوجلايكان انا لسه ما جبتش سيرته خالص، وده هفا اي كلام. النوع المهم اللي شغال فيه للحصه الثانيه على التوازي اسمه ايه؟ اسمه جاجز او سيادتك ميوكوبوليساكرايد. وقسمنا الجاجز نوعين، فاكر؟ كان في سلفيت فري جاجز، ده اسمه ايه ده؟ هياليورونيك، وده خلصناه. النهارده بقى عنواننا ايه؟ سلفيت كونتيننج جاز. ركز معايا بقى. طب هسألك سؤال، هو عددهم كام؟ السلفيت كونتيننج جاز 5، وحفظت اساميهم؟ طب مليني. اول واحد كان اسمه ايه؟ كوندرويتين سلفيت. ناس بتتكلم وناس قاعده اكياس جوافه، قول يا كيس انت وهو.
الثاني اسمه ايه؟ ديرماتان سلفيت. والثالث اسمه ايه؟ كيراتان سلفيت. والرابع اسمه هيبرين. ومع ان اسمه ما فيهوش سلفيت الا انه يحتوي على سلفيت. والخامس اسمه ايه؟ اسمه هيبرين سلفيت. حلو الكلام جدا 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 جدا. دول الخمسه اللي اسمهم سلفيت كونتيننج جاز. لو سيادتك سالتك 5 اسئله الخمسه هيبقوا نفس الاجابه. ايه الكيميكال نيتشر بتاع اي واحد من الخمسه؟ هقول سلفيت كونتيننج جاز. جاز هيتروبوليساكرايد بوليساكرايد. حلو الكلام. عايزين نمسك الخمسه ونتكلم عنهم، وانا هتكلم عنهم بنفس السيكونس وبنفس الطريقه. سيادتك هعرف كل واحد الاستراكشر بتاعه ايه، والاستراكشر دائما وابدا يورونيك اسيد وامينو شوجر. يبقى اعرف اليورونيك اسيد اسمه ايه والامينو شوجر اسمه ايه. الكلمه الثانيه السايت، يا ترى مكانهم فين؟ كل واحد اعرف مكانه موجود فين. وكمان سيادتك الفانكشن، هعرف كل واحد وظيفته ايه. يبقى ستراكشر ومنها ممكن نجيب الهيدروليتيك برودكت والسايت والفانكشن. تعالوا نبدا الرحله بتاعتنا. وكان في كتير بيسالوني دكتور الجدول ده حفظ؟ طبعا حفظ، احنا بنهزر ايه ولا ايه؟ طبعا حفظ سيادتك، كل الجدول حفظ. فيلا مع بعض نشوف الكوندرويتين سلفيت. لحظه مفرده. وكلمه كوندرو يعني كارتج، وبالتالي من اسمه موجود فين؟ كارتج، وكمان في البول. يبقى انا من اسمه جبت السايت اهو، واسمه كوندرويتين يبقى اكيد موجود في الكارتج وكمان موجود في البول. طب تعالى نعرف ايه الاستراكشر بتاعه، مكون من ايه؟ اكيد يورونيك اسيد بلس ايه؟ امينو شوجر. ستيل اليورونيك اسيد هو الدي جلوكيورونيك، يبقى اهو دي جلوكيورونيك اسيد بلس ان اسيتايل جلاكتوزامين سلفيت. لا ركز معايا، لو انت بتحب تجمع معلوماتك، احنا في الهيال يورونيك كان دي جلوكيورون بلس ان اسيتايل جلوكوزامين. لا انا شلت الجلوكوزامين وبدلته مين؟ بجلاكتوزامين. وعشان انا سلفيت كونتيننج جاكس رحت حطيت جنبه ايه؟ السلفيت. يبقى دي جلوكيورونيك اسيد بلس ان اسيتايل جلاكتوزامين سلفيت. فلو قلت لك ايه الهيدروليتيك برودكت كالمعتاد بننزل الحاجه اللي هي ما بتتكسرش والكبير بنكسره لابسط حاجه. فدي جلوكيورونيك هتنزل زي ما هي بلس اسيتيك اسيد بلس جلاكتوزامين بلس سلفيت. يبقى يتكسر دي جلوكيورونيك اسيد بلس اسيتيك اسيد بلس جلاكتوزامين بلس سلفيت. موجود فين؟ السايت بتاعه فين؟ اتفقنا سيادتك في الكارتج وكمان فين؟ في البول. كمان يا دكتور الكوندرويتين سلفيت ليه وظائف كتيره قوي بالنسبه للبون، هنقولها قدام. يبقى وظائفه قدام شويه هنقولها بالنسبه للبون. موجود في البون والكارتج وليه وظائف هنقولها قدام. فده اول واحد اللي اسمه كوندرويتين سلفيت. طب تعالى الثاني اسمه ايه؟ ديرماتان سلفيت. هو ديرما يعني ايه؟ سكين، فمن اسمه عرفت مكانه، ده اسمه ديرما. يقول لك بايو ديرما بتاع الجلد، فسيادتك ديرما يعني سكين. فمن اسمه ديرماتان اكيد موجود فين؟ في السكين. طيب ايه الاستراكشر بتاعه؟ قال لك والله كالمعتاد يورونيك اسيد بلس ايه؟ بلس امينو شوجر. يقول لك هو اسمه ديرما يعني بيبدا بحرف الدي، وبالتالي اليورونيك اسيد اللي فيه بحرف الدي. اليورونيك اسيد مين ده ما خدتهوش ده؟ قال لك ده نوع من انواع الجلوكيورونيك، هو ايزومر للجلوكيورونيك، نوع من انواع اليورونيك اسيد وهو ايزومر للجلوكيورونيك اسيد، فسميته ايه؟ اليورونيك. واحفظها كده الدي مع دي. الديرماتان بيبدا بحرف الدي، يبقى اليورونيك اسيد بحرف الدي اسمه اليورونيك. هتقولي ما خدتوش؟ ما خدتوش فعلا. هو ايزومر للجلوكيورونيك اسيد، نوع من انواع اليورونيك اسيد وهو ايزومر للجلوكيورونيك. والحته دي نازلها زي ما هي ان اسيتايل
جلاكتوزامين سلفيت. فلو انت ذكي هتقول از الكوندرويتين، بس بدلت الدي جلوكيورونيك وحطيت مكانه ايه؟ الاديورونيك. يبقى نفس الاستراكشر بتاع الكوندرويتين، بس الفكره بس انا شلت الدي جلوكيورونيك وحطيت يورونيك اسيد اخر اسمه ايه؟ اسمه الاديورونيك. فلو قلت لك ايه الهيدروليتيك برودكت؟ نفس الكلام، الاديورونيك اسيد وبلس اسيتيك اسيد بلس جلاكتوزامين بلس سلفيت، ده الهيدروليتيك برودكت بتاع الدرماتان سلفيت. طب يقول لك هو موجود فين يا ترى؟ قال لك والله على حسب. على ايه يا جماعه؟ على حسب. فالاتش موجود في الهارت فالفز، يعني في صمامات القلب هارت فالف، والاس موجود في السكن، عشان كده بالاماره اسمه ايه؟ اسمه ديرما عشان موجود في السكن. والبي موجود في البلاد فيسل، يعني في الاوعيه الدمويه. على حسب ايه؟ قال لك على حسب الكورنيا والسكليرا. احنا رسمنا رسمه العين المره اللي فاتت عشان ما كناش بنهزر، عشان كل نوع من الجاج موجود في حته في عين. احنا خدنا الهيال يورونيك الحصه اللي فاتت موجود فين؟ في الفيترياس يومر اوفزار. كمان سيادتك الدرماتان سلفيت موجود في الكورنيا اللي هي القرنيه، الجزء الشفاف من العين الامامي، والسكليرا اللي هي الصلبه ودي بياض العين. فعلى حسب ايه؟ قال لك على حسب الكورنيا او السكليرا. ممكن تحفظها بكلمه ثانيه يقول لك اتش اس بي سي. اتش الهس بس، عارفه الهس بس؟ هو الاتش اس بي سي. مين يعرف الفول نيم بتاع الاتش اس بي سي؟ ايوه انا عارفه الهس بس. اسمه هونج كونج اند شنغهاي بانكينج كوربوريشن، اتش اس بي سي. او ممكن حازم صلاح واسماعيل عادي يعني تمشي، بس هتوديك السجن في الاخر. يبقى موجود فين؟ اتش اس بي سي، هارت فالفز وسكن وبلاد فيسل وكورنيا والسكليرا. مهم جدا جدا في السكليرا، يعني اخر مكان هو اهم مكان بالنسبه له. ليه بقى؟ قال لك مسؤول عن السترينث اوف السكليرا، الاستراكشر والسترينث اوف السكليرا. السكليرا دي اسمها الصلبه. ليه اسمها صلبه؟ عشان تحتوي على درماتان سلفيت. يبقى الدرماتان سلفيت مهم جدا في السكليرا، بيدي السكليرا اتس سترينث. ومكون من ايه؟ قال لك مكون من الاديورونيك اسيد بلس ان اسيتايل جلاكتوزامين سلفيت. نفس الاستراكشر بتاع الكوندرويتين، بس بدلت سيادتك الجلوكيرونيك وحطيت مكانه الاديورونيك. طب تعالى يا باشا الكيراتان سلفيت. الكيراتان سلفيت قال لك اسمه ايه؟ اسمه كي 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 كيراتان، كي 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 كيراتان. يبقى موجود كي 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 كورنيا وكي كي كارتج. يبقى من اسمه عرفت ازاي هو اسمه ايه؟ كي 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 كيراتان، كي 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 كيراتان سلفيت. يبقى موجود فين؟ في الكي كي كورنيا والكي كي كارتج، مكانه كورنيا وكمان كارتج. طب مكون من ايه؟ قال لك يورونيك اسيد بلس امينو شوجر كالمعتاد. قال لك لا، ده الاونلي جاج that does not contain يورونيك اسيد. الوحيد اللي ما عندوش يورونيك اسيد هو الكيراتان سلفيت. طب في مكان اليورونيك اسيد ايه؟ قال لك في مكان اليورونيك اسيد دي جلاكتوز. فهو مكون من دي جلاكتوز. ما عندهوش يا جماعه يورونيك اسيد، مكون من دي جلاكتوز بلس ان اسيتايل جلوكوزامين سلفيت. لو انت برضو عايز تحفظ نفسك، انا بدات بالهيال يورونيك اسيد بامينو شوجر اسمه جلوكوزامين. لما جيت للكوندرويتين والدرماتان بقيت جلاكتوزا مين؟ لما رحت للكيراتان وهكمل كله جلوكوزامين. حفظ نفسك. يبقى في الهيال يورونيك كنت مين؟ كنت جلوكوزامين. رحت كوندرويتين ودرماتان بقيت مين؟ جلاكتوزامين. لما بقيت كيراتان لغايه الاخر كله ايه؟ جلوكوزامين. فمكون من دي جلاكتوز بلس ان اسيتايل جلوكوزامين سلفيت. طب ايه الهيدروليتيك برودكت بتاعه؟ قال لك الدي جلاكتوز تروح نازله زي ما هي بلس اسيتيك اسيد بلس جلوكوزامين بلس سلفيت
ده سيادتك الهيدروليتيك برودكت اوف الكرياتين سلفيت. اوعى تنسى ده الاونلي جاج that does not contain sulfate. سوري that does not contain uronic acid. الجاج الوحيد اللي ما فيهوش يورونيك اسيد. اسمه ايه؟ كي كي كيراتين. يبقى موجود فين؟ كي كي كورنيا وكي كي كارتر. طب وظيفته ايه؟ قال لك مسؤول عن الترانسبيرنسي اوف الكورنيا. الكورنيا ترانسبيرنت، الكورنيا شفافه، الكورنيا كلير. ليه سيادتك هي كلير؟ ليه هي ترانسبيرنت؟ قال لك والله عشان تحتوي على كرياتين سلفيت. فوظيفه الكرياتين سلفيت responsible for a transparency of a cornea. فساعات يقول لك الانسيديو one of the following gag is responsible for corneal transparency. اللي مسؤول عن corneal transparency هو الكرياتين سلفيت. طب حلو الكلام. طب تعالى نشوف طيب الهيبرين، وده قصه وحكايه وروايه. قصته ايه؟ قصته ان ما فيهوش واحده بس يورونيك، في نوعين من اليورونيك. في نوعين من اليورونيك. يقول لك مكون من دي جلوكيورونيك اور ال اديورونيك، يعني ده موجود وده موجود. دي جلوكيورونيك اور ال اديورونيك سلفيت، يعني حتى اليورونيك كمان فيه سلفيت. دي جلوكيورونيك اور ال اديورونيك سلفيت بلس جلوكوزامين بالسلفيت. يبقى دي جلوكيورونيك وال اديورونيك سلفيت وجلوكوزامين بالسلفيت. ايه بس دي؟ ايه بس ونوع وشغل القطط بتاعك ده؟ يعني كلمه باي ويعني كلمه بس اتنين برضه. الفرق ايه سيادتك؟ خدناها لما خدنا ال 2 3 بي بي جي، كان اسمه 2 3 بس فوسفوجليسريد. قلت لك لو الحاجتين شابكين في نفس الكربونه يبقى باي، كل واحده في كربونه غير الثانيه يبقى ايه؟ يبقى بس. فانا عندي جلوكوزامين يحتوي على 2 سلفيت، واحده في رقم 2 والثانيه في رقم 6. يعني سيادتك شابكين في كربونتين مختلفتين، يبقى ما ينفعش اقول باي، اقول بس. فهو جلوكوزامين بس سلفيت. يبقى هو فيه دي جلوكيورونيك وكمان ال اديورونيك، وسواء كنت دي جلوكيورونيك او ال اديورونيك انا شابك فيها سلفيت. يعني اليورونيك اسيد شابك فيه سلفيت. كمان الامينو شوجر اسمه جلوكوزامين شابك فيه كمان 2 سلفيت، فسميته جلوكوزامين بالسلفيت. انا عايز واحد وحش، عايز واحد مجرم يقول لي ايه الهيدروليتيك برودكت اوف الهيبرين. دي جلوكيورونيك ال اديورونيك سلفيت بلس جلوكوزامين. خلاص انا قلت سلفيت بقى مش مشكله، يبقى هقول دي جلوكيورونيك بلس ال اديورونيك بلس جلوكوزامين بلس سلفيت. يبقى ده سيادتك الهيدروليتيك برودكت اوف الهيبرين. نقوله تاني يلا، دي جلوكيورونيك بلس ال اديورونيك بلس جلوكوزامين بلس سلفيت. ايوه يا باشا. ما هي كلمة بس سلفيت يعني 2 سلفيت. هو السلفيت بس هو عددهم 2، فبس دي عدد بس، لكن السلفيت هو السلفيت. حلو الكلام. اتفضلي. مش يا اما لا both are present. يعني مرة الجلوكوزامين بالسلفيت مع ال اديورونيك، ومرة ثانية مع دي جلوكيورونيك، وده موجود وده موجود. يعني لو عندي سي مثلا 100 ريبيتس مثلا هلاقي 80 ال اديورونيك 20 دي جلوكيورونيك، ده موجود ده موجود. فكلمة اور يعني في الريبيت نفسه في ده او ده، لكن فاينلي الموليكيول كله في ده وفي ده. يبقى في دي جلوكيورونيك وال اديورونيك في نفس الموليكيول، بس الريبيت نفسه يا في ده يا في ده. ايه الفرق بين بس والباي تاني كده؟ الباي يعني الحاجتين شابكين في السيم كاربون، لكن بس يعني كل حاجه في كربونه غير الثانيه. انا عندي 2 سلفيت، لو ال2 سلفيت في نفس الكربونه كنت قلت باي، لكن عندي واحده سلفيت في كربونه رقم 2 والثانيه في كربونه رقم 6 يبقى قلت بس. والكلام ده مش جديد يا فاشل يا بايظ، خدناه لما خدنا ال 2 3 بي بي جي، كان اسمه 2 3 بس فوسفوجليسريد. قلت ليه بس مش باي؟ عشان في فوسفيت في رقم 2 وفي فوسفيت في رقم 3، يبقى دي كربونه غير دي، يبقى اقول بس. طالما الحاجتين في كربونتين مختلفتين يبقى بس وليس باي. طب حلو الكلام. وظيفه الهيبرين دي مش جديده عليك، ده انت خدتها وعشت معاها في الفيزيولوجي.
وايه الامبورتنس اوف ليبرين؟ شغال ايه ليبرين؟ انتي كواجولانت. شغال يا باشا انتي كواجولانت. حلو كده. طب بيطلع منين؟ قال لك والله بيطلع من الماست سيل. ايه الماست سيل دي سيادتك؟ برضه خدتها في الهيستولوجي. كان في خليه من خلايا الدم البيضاء اسمها ايه؟ بيزوفيل. البيزوفيل وهي موجوده في الدم اسمها بيزوفيل. لكن لو راحت التيشوز يبقى اسمها ايه؟ ماست سيل. فهو موجود في الماست سيل، بيطلع في الماست سيل اوف الليفر والارتيريال وول وكمان اللنج. ليفر وارتيريال وول وكمان لنج. لا ده ملل فعلا، هو بحروف كلمه ملل. ماست سيل وفي الليفر وارتيريال وول وكمان اللنج. وعشان سيادتك هو بيطلع في الماست سيل ودي خليه، فالوحيد اللي هو انترا سيلولار جاج، يعني بيطلع جوه الخليه. بيطلع جوه الخليه. كل الجاجز الباقيه اكسترا سيلولار، لكن الهيبرين ممكن يطلع انترا سيلولار، وعشان كده هو انترا سيلولار جاج. اي نعم بلاقيه اكسترا سيلولار برضه. ولو تفتكر لما خدنا الفايبرونيكتين كان الفايبرونيكتين بره الخليه ليه بايندينج سايت ليبرين، بس ممكن يطلع جوه الخليه. بيطلع انسايد خليه اسمها ماست سيل. فيقول لك الاونلي جاج ذات ماي بي بريزنت انتراسيلولار هو الهيبرين. ليه؟ بيطلع جوه الماست سيل يعني انتراسيلولار. اي نعم موجود برضه اكستراسيلولار بس ممكن برضه ايه؟ يطلع انتراسيلولار. يقول لك في امتحان كتير قوي قوي اكسبلين واي هيبرين از انتي كواجولانت. ايه اللي بيخليه انتي كواجولانت؟ قال لك والله حاجتين. اولا بيبايند مع كلوتينج فاكتورز رقم 9 وكمان 11. طبعا انتوا عارفين من الفسيولوجي اكثر مني مليون مره ان في 2 باثويز عشان يحصل كواجوليشن، انترنسيك باثوي واكسترنسيك باثوي. وفي سيادتك 13 كلوتينج فاكتورز، واحد منهم مش موجود، يعني هم في الاخر ايه؟ 12 كلوتينج فاكتورز مهمين للكواجوليشن. هو بقى بيبايند وين اكتيفيت 2 منهم. كلمه ان اكتيفيت يعني ينهبت فاكتور 9 وفاكتور 11. طب طالما فاكتور 9 وفاكتور 11 مش شغالين، هل هيحصل كواجوليشن؟ لا. وبالتالي هو انتي كواجولانت ان فيفو ولا ان فيترو؟ اول ان فيفو ان فيترو. طب اورال ولا انجكشن؟ انجكشن. امال مين الاورال؟ دايكيومارول والوارف. لا مذاكرين في السيرش لا كده عين. يبقى الدايكيومارول والوارفرين دول اورال انتي كواجولانت. لكن الهيبرين يتاخد انجكشن بس ويشتغل سيادتك ان فيفو وكمان ان فيترو انتي كواجولانت. قول يا باشا. هو 9 و11 بس ولا في كمان؟ لا 9 و11 دول الاهم. فاكتور 9 و11 دول الاهم. وكمان يا باشا هو بيأكتيفيت الانتي ثرومبين 3. ساعة الباشا في بروتين في الدم بيعمل ثرومبوزس، بيعمل كلوتينج، وعشان بيعمل ثرومبوزس اسمه ثرومبين. في منه انواع 1 و2 و3. قال لك ضده سيادتك في انتي ثرومبين. انتي ثرومبين يعني بيمنع عمل ايه؟ الثرومبين. فهو بيأكتيفيت الانتي ثرومبين اللي بيوقف عمل الثرومبين، وبالتالي يقلل الكلوتينج والكواجوليشن والزلط. السؤال ده كتير قوي في الامتحان. اكسبلين واي هيبرين از انتي كواجولانت. قول حاجتين. قول اول حاجه عشان بيبايند وان اكتيفيت فاكتورز كام وكام؟ 9 و11. كمان بيأكتيفيت انتي ثرومبين كام؟ انتي ثرومبين 3. وعشان كده الهيبرين يعتبر انتي كواجولانت. كمان في وظيفه مهمه جدا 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 للهيبرين. ايه الوظيفه الثانيه للهيبرين؟ يقول لك الهيبرين بسميه كليرنج فاكتور. بسميه يا جماعه كليرنج فاكتور يعني بينظف. طب بينظف الارضيات ولا الحوائط يعني؟ بينظف ايه؟ بينظف الدم. حوائط ايه وارضيات مين يا عم؟ بينظف الدم. هو كليرنج فاكتور. بينظف الدم من ايه؟ قال لك بينظف الدم من الليبيدز. هو كليرز بلازما ليبيدز.
او ساعات اسميها بصوره علميه شويه بديكوا كليرز لايبيميك بلازما. لا مش فاهم ولا كلمه. ايه الكلام اللي بتقوله ده؟ هقول لك حاجه. سيادتك لو انت ما بين الكورسات كده والسكاشن رحت عند جوستا وضربت الكريب المتين، يبقى سيادتك اكلت فاتي ميل. الفات اللي انت اكلته هيحصل له دايجيشن، يتهضم، ويحصل له ابزوربشن، امتصاص، ويروح الدم. دايما الدهون لو وصلت للدم بتخلي الدم توربد، وتوربد يعني متعكر. البلازما تبقى توربد متعكره. ليه متعكره؟ عشان فيها ليه. هيقعد الدم بتاعك متعكر كده لمده 4-5 ساعات لغايه ما يطلع هرمون اسمه انسولين. الانسولين يروح عامل اكتيفيشن لانزيم اسمه LPL لايبوبروتين لايبيز. اسمه يا جماعه لايبوبروتين لايبيز. يروح اللايبوبروتين لايبيز يروح واخد الليبيد اللي موجوده في الدم دي ويروح مدخلها التيشوز، فيرجع الدم كلير تاني عشان ما بقاش فيه ايه؟ ليبيد. مره كمان بقول انت اكلت فاتي ميل، الفات ده حصل له ابزوربشن وراح الدم بقى متعكر، البلازما بقت توربل، اسميها لايبيميك بلازما يعني فيها ليبيد. يفضل الدم متعكر كده لغايه ما يطلع هرمون اسمه انسولين ينشط انزيم اسمه لايبوبروتين لايبيز LPL، يروح واخد الليبيد دي سيادتك من الدم يدخلها ايه؟ على التيشوز، الدم يرجع كلير. لاحظنا بقى ان سيادتك لو رحت جوستا دلوقتي وضربت الكريب المتين دلوقتي والدهون امتصتها دلوقتي وراحت الدم دلوقتي والدم بتاعك بقى توربد، لو اديتك حقنه هيبرين دلوقتي الدم يبقى كلير دلوقتي. يعني ما استناش 4-5 ساعات ولا حاجه، لا، لو اديناك حقنه هيبرين البلازما اللي كانت فيها ليبيد وتوربد تبقى كلير في الحال. حلو الكلام. طب ليه؟ حصل ايه؟ عمل ايه؟ قال لك لقينا ان الهيبرين بينشط نفس الانزيم اللي اسمه لايبوبروتين لايبيز. فلو اديتك حقنه هيبرين الانزيم ده اللي اسمه لايبوبروتين لايبيز يبقى اكتف ويقوم سيادتك بنفس الدور ياخد الليبيدز من الدم يدخلها على التيشوز، فالبلازما ترجع كلير في الحال. عشان كده احنا بنسمي الهيبرين كليرنج فاكتور. وده سؤال بيجي اكسبلين واي، يقول لك اكسبلين واي هيبرين از كولد كليرنج فاكتور. الاجابه از ات اكتيفيتس لايبوبروتين لايبيز، بينشط اللايبوبروتين لايبيز وبالتالي يشيل الليبيد من الدم ويدخلها في التيشوز. هو مين قبل كده سميناه سبريدنج فاكتور؟ هياليورونيديز، مش الهيالورونيك اسيد يا بايظه فاشل، الانزيم اللي بيكسره هياليورونيديز. يبقى الهياليورونيديز سميناه ايه؟ سميناه سبريدنج فاكتور عشان بيهلب السبريد اوف الانفكشن. لكن هنا الهيبرين سميناه ايه؟ كليرنج فاكتور. ليه؟ عشان بيأكتيفيت اللايبوبروتين لايبيز وبالتالي ينظف الدم من الليبيد. مره كمان يا جماعه ده اهم جاج فيهم كلهم. لو قلت لي اهم اثنين في جاج ايه؟ اقول لك هياليورونيك واقول لك الهيبرين. وعشان كده تلاقي الرغي كتير قوي في الاثنين دول، الهياليورونيك والهيبرين. مره كمان اسمه هيبرين ومع ان اسمه لا يحتوي على سلفيت الا انه جواه سلفيت. مكون من ايه؟ قال لك 2 يورونيك اسيد، دي جلوكيرونيك والإيثيرونيك سلفيت وجلوكوزامين بالسلفيت. للكسر يدي الجلوكيرونيك والإيثيرونيك والجلوكوزامين وكمان السلفيت. موجود فين؟ بحروف كلمة ملل. فعلا هو ملل. ماست سيل اوف الليفر وارتيريال وول واللنج. وكمان ساعات الاقيه باوند تو بروتين في الاكسترا سيلولار ماتريكس. ايه البروتين اللي في الاي سي ام بيشبك في الهيبرين؟ فايبرونكتين. والفايبرونكتين شامل كمان في الكولاجين. فبلاقي برضو الهيبرين زي ما موجود جوه الخليه وده الوحيد اللي جوه الخليه، برضو موجود بره الخليه باوند لبروتين في الاي سي ام لايك الفايبرونكتين. وظيفته ايه؟ حاجتين غايه في الاهميه. اول وظيفه انتي كواجولانت. ليه يا ابني؟ اكسبلين واي يا ابني؟ عشان باين فاكتور كام؟ 9 و11 وبيأكتيفيت مين؟ الانتي ثرومبين 3. كمان هو بيكلير البلازما ليبيد او كليرز لايبيميك بلازما، بيشيل الليبيد من البلازما.
ليه؟ عشان بيأكتيفيت انزيم اسمه ايه؟ لايبوبروتين لايبيز، وده بيشيل الليبيد من البلازما ويدخلها التيشوز، عشان كده اسمه كليرنج فاكتور. امال مين بقى اللي اسمه سبريدنج فاكتور؟ هياليورونيتس. حلو الكلام. طب تعالى لاخوه في الرضاعه. اخوه في الرضاعه اسمه هيباران سلفيت. اسمه كمان هيباران سلفيت. شلت الاي وحطيت اي فاسمه هيباران سلفيت. طيب ده طيب وغلبان وايه؟ على قد حاله. قلنا له يا هيباران ايه الاستراكشر بتاعك؟ قال ما سيبش اخويا، انا زي اخويا، زيه زي الهيبارين، سيم ستراكشر از الهيبارين، مع فرقين رئيسيين. ايه الفرقين دول؟ قال لك اول فرق هو contains more glucuronic acid، يحتوي على جلوكيرونيك اسيد اكتر. يعني سيادتك الهيبارين فيه الادرونيك كتير وفي دي جلوكيرونيك ايه اقل. الهيبارين لا، هو اخويا وحبيبي بس اختلف عنه، مش نفسه. اخويا بس مش نفسه. فهو contains more glucuronic، الجلوكيرونيك اللي عنده اكتر. لو عايز تعرف النسب كان سيادتك الهيبارين في 10 جلوكيرونيك و90 ادرونيك. هنا لا، الجلوكيرونيك اكتر شويه، يوصل 30 40 ولا حاجه. والجلوكوزامين contains less sulfate. يعني ايه كلمه جلوكوزامين contains less sulfate؟ لو بصيت على الهيبارين كان الجلوكوزامين بس سلفيت، يعني لازم يكون فيه 2 ايه؟ سلفيت. قال لك كده مش لازم، ممكن سلفيت واحده وتمشي. فهمت ازاي؟ يبقى فرقين رئيسيين ما بين الهيبارين والهيبارين. وساعات لو بنحب نغلس على الدفعه بنجيبهم في الامتحان. enumerate two differences in structure between الهيبارين سلفيت and الهيبارين. اول فرق contains more glucuronic واكس جلوكوزامين contains less sulfate. يبقى في جلوكيرونيك اكتر وفي سلفيت اقل. بمنتهى البساطه جلوكيرونيك اكتر وسلفيت ايه؟ اقل. طب موجود فين؟ قال لك موجود في البيزمنت ممبرين وفي السيل. يعني موجود في البيزمنت ممبرين. ما اقدرش اقول لك ايه، مش عايز اتابع ده. قعدنا شويه حلوين يعني نص ساعه كده ولا حاجه. وما تعطلناش، مش فاضيين. يلا ادخلي. يبقى contains more glucuronic وسيادتك الجلوكوزامين كونتين ايه؟ للسلفيت. وموجود في البيزمنت ممبرين وفي السيل. في البيزمنت ممبرين وفي السيل. كمان يا باشا في السيل ممبرين جلايكوبروتين. مش السيل ممبرين عليه جلايكوبروتين، وفي الجلايكوبروتين بتاع السيل ممبرين. الكلام في منتهى الاهميه. الجدول ده ناري، الجدول ده تاريخي، الجدول ده بيلاعبك فيه على الشناكل كده. وانا همسكك دلوقتي بعد ما راجعه هلاعبك على الشناكل كده ونشوف الاسئله اللي بتطلع منه قد ايه. نقول مره كمان يلا. سيادتك اي جاك في الدنيا يورونيك اسيد بلس امينو شوجر. وسيادتك انا اسمي ايه؟ سلفيت كونتيننج جاكس. 5 سلفيت كونتيننج جاكس. قول معايا يلا. اول واحد اسمه ايه؟ كوندرويتين سلفيت، والتاني درماتان سلفيت، والتالت هيباران سلفيت، والرابع هيبارين، والخامس اسمه ايه؟ هيباران سلفيت. نمسك واحد يلا. كوندرويتين سلفيت من اسم موجود فين؟ في الكارد، وكمان موجود فين؟ في البول. مكون من يورونيك اسيد اسمه دي جلوكيرونيك اسيد بلس ان اسيتايل جلاكتوزامين سلفيت. موجود فين؟ موجود في البول وكاردج. وليه اهميه ما قلناهاش، هنقولها بعد شويه عشان فيها حكاوي كتير جدا. نقعد بسرعه يا جماعه، احنا بنبص الحصه، نقعد بسرعه. درماتان سلفيت اسمه دي درماتان. يبقى موجود فين؟ في السكين. وبيبدا بحرف الدي، يبقى اليورونيك اسيد اللي فيه بحرف الدي اليورونيك اسيد بلس ان اسيتايل جلاكتوزامين سلفيت. وموجود فين؟ على حسب الاتش هارت فالفز، الاس سكين، البي بلاد فيسل، على حسب ايه؟ كورنيا وسليرا، او قلناها بحروف كلمه ايه؟ اتش اس بي سي. طب موجود في السكليرا ليه؟ عشان بيديها اتس سترينث، مسؤول عن الاستراكشر والسترينث وفي السكليرا، بيخلي السكليرا صلبه. هي اسمها الصلبه ليه؟ عشان سيادتك تحتوي على درماتان سلفيت.
التالت اسمه كيراتين سلفيت، كي كيراتين، كي كيراتين، يبقى موجود فين؟ كورنيا وكارتج. وده الاونلي جاج اللي ما فيهوش يورونيك. مكان اليورونيك فيا ايه سيادتك؟ فيا دي جلاكتوز بلس ان اسيتايل. قول انت بقى جلاكتوزامين ولا جلوكوزامين؟ انا رجعت تاني جلوكوزامين وهكمل كله جلوكوزامين. ان اسيتايل جلوكوزامين سلفيت. حلو الكلام. طب موجود فين؟ قلنا في الكورنيا وفي الكارتج، ومسؤول عن الترانسبيرنسي اوف الكورنيا. الكورنيا ترانسبيرنت ليه؟ عشان فيها كيراتين سلفيت. طب تعالى للهيبرين. الهيبرين سيادتك مكون من 2 يورونيك في نفس الوقت. اليورونيك ودي جلوكيرونيك سلفيت وجلوكوزامين بالسلفيت. حلو الكلام. شغلته ايه؟ شغلته ان هو انتي كواجولانت وبيطلع في الماست سيل اوف الليفر وارتيرول وكمان سيادتك اللنج، والوحيد من الجاج اللي ممكن يطلع انترا بس كمان موجود اكسترا. هو باوند لبروتين في الاي سي ام. مين البروتين ده لو انت بتفكر فايبرونكتيف؟ هو شارك في الفايبرونكتيف في الاي سي ام. وسيادتك وظيفته انتي كواجولانت. اكسبلين واي. بيبايند فاكتور كام؟ 9 و11. ومش بس كده بيأكتيفيت الانتي تروبين 3. واسمه كليرنج فاكتور. ليه اسمه كليرنج فاكتور؟ عشان بيأكتيفيت اللايبوبروتين لايبيز وبالتالي بيكلير البلازما ليفل. حلو الكلام ده. طب الهيبرين سلفيت اخوه في الرضاعه. سيم ستراكشر مع فرقين رئيسيين ريتن لا يخلو منهم تعامل. كونتين سمول جلوكيرونيك واكس جلوكوزامين كونتين ايه؟ للسلفيت. موجود في البيزمنت ممبرين وكمان في السيل ممبرين جلايكوبروتين. عندك 2 ان بي بقى دول يعني ايه؟ زي الرز كده. يعني انت تفتح ورقه الامتحان تلاقيهم على طول. مين الاونلي جاج that does not contain sulfate؟ هياليورونيك. حرام عليك جبت لي شلل الاطفال. بقول لك ما فيهوش سلفيت، الوحيد اللي ما فيهوش سلفيت هو هياليورونيك اسيد. طب مين الاونلي جاج that does not contain uronic acid؟ كيراتين سلفيت. الاثنين جاج دول ما فيهمش ضغط. الاثنين دول ما فيهمش اي لعب. الاثنين دول لازم تلاقيهم في الامتحان. يقول لك الاونلي جاج that does not contain sulfate. مين الاونلي جاج that does not contain sulfate؟ هياليورونيك اسيد. طب مين الاونلي جاج that does not contain uronic acid؟ كيراتين سلفيت. مكان سيادتك اليورونيك اسيد بلاقي موجود ايه؟ دي جلاكتوز. بص الاثنين دول المفروض يعني كل دفعه تجاوبهم. دول اسهل سؤالين في الدنيا. اسهل تجميعتين في الجاجز في الدنيا. مين يا ابني ما فيهوش سلفيت؟ اقول له هياليورونيك. مين يا ابني ما فيهوش يورونيك؟ اقول له كيراتين. لكن في بعض التجميعات الثانيه اللي بتيجي عشان تضايق الدفعه ونشوف مين الاول على الدفعه ومين الاخير على الدفعه. نكمل. التجميعتين دول ما فيهمش هزار. لكن في تجميعات ثانيه ليفل اعلى شويه. نشوف الليفل الاعلى بيقول ايه ونشوف في ناس الليفل بتاعها عالي ولا لا. تجميع رقم 3 يقول لي جاجز that contain الاديورونيك اسيد. مين يقول لي مين الجاجز اللي فيها الاديورونيك؟ درماتان بس، هيبران بس وهيبرين. يبقى الجاجز اللي فيها الاديورونيك الدي مع الدي يبقى درماتان سلفيت وهيبرين وهيبران سلفيت. درماتان سلفيت وهيبرين وهيبران سلفيت. يبقى لو قال لي جاجز that contain الاديورونيك اسيد هقول دي مع دي يبقى درماتان سلفيت وهيبرين وكمان هيبران سلفيت. اوكي؟ دول اللي فيهم اديورونيك. طب سؤال رقم 4 يقول لي جاجز that contain جلاكتوزامين. مين اللي فيهم جلاكتوزامين؟ الكوندرويتين والدرماتان. جاجز that contain جلاكتوزامين. اللي فيه جلاكتوزامين هما الكوندرويتين سلفيت والدرماتان سلفيت. الكوندرويتين سلفيت والدرماتان سلفيت دول فيهم جلاكتوزامين. فلو عكست السؤال طيب وقلت جاجز ذات كونتين جلوكوزامين كلهم ما عدا الاثنين دول. يبقى اللي فيهم جلاكتوزامين فقط الكوندرويتين
والدرماتان. الباقيين كلهم فيهم ايه؟ جلوكوزامين. يعني اقول هياليورونيك اسيد، كيراتان سلفيت، هيبرين وهيبران سلفيت، كلهم ما عدا الكوندرويتين والدرماتان يحتووا على جلوكوزامين. يبقى الوحيدين اللي فيهم جلاكتوزامين هم الكوندرويتين والدرماتان. طب تعالى سؤال تاني، اللي جاوب ده بقى يبقى جامد قوي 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 قوي. لو قلت لك مين هو الهايلي انيونيك جاج؟ مين بيقول؟ برافو عليك. كلمة هايلي انيونيك يعني يحتوي على ميني نيجاتيف جروبس، ميني نيجاتيف تشارجز، عليه تشارجز كتير قوي نيجاتيف. طيب مين مسؤول عن نيجاتيف تشارج؟ يقول لك السلفيت. السلفيت هو اللي يدي نيجاتيف تشارج. وكمان لو في اسيديت، مش ساعات بقول ان اسيتايل، ان اسيتايل ممكن الاسيد، بس طبعا السلفيت اكتر يعني. طيب مين في سلفيت اكتر واحد؟ الهيبرين. ده في اليورونيك اسيد في وحده سلفيت، والجلوكوزامين بالسلفيت. وبالتالي الهايلي انيونيك جاج سيادتك الجاج اللي يحتوي على نيجاتيف تشارجز كتيره قوي الهيبرين. فلو سالتك من الهايلي انيونيك جاج الاجابه هيبرين. طب ليه ما قلتش هيبرين؟ للسلفيت. برافو عليك. جدع يا محمد دلوقتي. يبقى في للسلفيت. يبقى عشان كده الهيبرين هو الهايلي انيونيك جاج. طيب السؤال برضو ده حلو قوي برضو. شوف التجمعات قد ايه؟ كل التجمعات طالعه من الجدول. مين جاز that contains acetic acid؟ مين اللي فيهم acetic acid؟ كلهم ما عدا الهيبرين والهيبرين. خلي بالك لما خدنا الهياليورونيك ان اسيتايل جلوكوزامين، كوندرويتين ان اسيتايل لاكتوزامين، طيب درماتان ان اسيتايل لاكتوزامين، كيراتان ان اسيتايل، كله في ان اسيتايل. الوحيدين اللي ما فيهمش اسيتايل هيبرين وهيبرين. يبقى جاجز ذات كونتين اسيتيك اسيد كلهم ما عدا الهيبرين والهيبرين. انا بقول الاساسي اللي ما فيهمش زار اللي مكتوبين في النوتس دول مين يا ابني؟ اللي ما فيهوش سلفيت دول مين؟ هياليورونيك. مين يا ابني؟ ما فيهوش يورونيك جراتان. دول الاساسيين. لكن في حاجات بقى على مستوى عالي بقى ممكن يغلس بيها ولا بتاع. اللي عندك في النص ما فيهمش زار. انت وصحتك بقى تحفظ دول عشان خاطر الامتيازات والاوائل والكلام ده كله. دولهم تاني الجاز اللي فيه ال اديورونيك، درماتان سلفيت، وهيبرين وهيبران سلفيت. طب الجاز اللي فيهم جلاكتوزامين، كوندرويتين سلفيت، درماتان سلفيت. طب الجاز اللي فيهم جلوكوزامين كلهم ما عدا الاثنين اللي قلتهم، ما عدا الكوندرويتين والدرماتان. طيب مين الهايلي انيونيك جاج؟ هيبرين، ده اكثر جاج فيه سلفيت. وسيادتك مين اللي كونتين اسيتيك اسيد؟ كلهم ما عدا الهيبرين والهيبران يحتووا على اسيتيك اسيد. كل دي تجميعات ممكن تيجي في الجاز ويدلعك بيهم كده في الامتحان. حلو الكلام جدا جدا جدا. طب احنا كده خلصنا اول نوع من الهيتروبوليساكرايد اللي سميناها جاز، وعرفنا مين السلفيت في جاز، وعرفنا مين السلفيت كونتيننج جاز. ما تيجي كده ندرس مع بعض النوع الهبة. النوع الهبة اسمه ايه؟ بروتيوجلايكان. يلا يا باشا. بروتيوجلايكان. الكلام ده انا جبت سيرته قبل كده. والله العظيم جبت سيرته. لما خدنا الكربوهيدرات وخدنا الجلايكوبروتين قلت لك السؤال العالمي ايه الفرق ما بين الجلايكوبروتين والبروتيوجلايكان؟ اللي بنطوه في الاخر هو اكتر. فلما اقول بروتيوجلايكان مين اكتر؟ ايوه كربوهيدرات. ده 95% كربوهيدرات و5 بس بالمية ايه؟ بروتين. يبقى يحتوي على كميه اكبر من الكربوهيدرات 95%. والبروتين يا دوب عباره عن كور بروتين. كلمه كور يعني اللب او بالداخل، يعني حته بروتين كده في الداخل وشابك عليها ايه؟ الكربوهيدرات على الناحيتين.
فعشان كده هو بروتيوجلايكان. حلو الكلام. طب موجود فين البروتيوجلايكان؟ قال لك برضه باوند لبروتينز في الاكسترا سيلولار ماتريكس. في الاكسترا سيلولار ماتريكس كنت بلاقي 6 بروتيوجلايكان، وفي الكارتج وفي البول. فاكر الكارتج؟ فاكر النون كولاجينس بروتين في الكارتج كان اجريكان وكان بروتيوجلايكان، وكان حاجه تلزقوا مع بعض اسمها كوندرونيكتين. طب فاكر البروتين النون كولاجينس بتاع البون كان اوستيو كالسين ومعاها بروتيوجلايكان وكان معاها اوستيونيكتين. يبقى سيادتك البروتيوجلايكان دي موجوده في الاي سي ام، باوند بروتينز في الاي سي ام وكمان في الكارتج وكمان في البون. دول الكلمتين اللي محتاجهم عن البروتيوجلايكان، مش اكتر من كده. اول كلمه تعرف ايه الاستراكشر بتاعها، تقول لي يا باشا 95% كربوهيدرات و5% بروتين. وسيادتك تقول لي موجوده فين؟ تقول لي موجوده في البروتينز بتاع الاي سي ام، وتقول لي كمان كارتج وبون. لكن اهم ما في الموضوع واهم سؤال في شابتر الكربوهيدرات كيمستري على الاطلاق، على الاطلاق، importance of GAGs and proteoglycans. اكتب السؤال ده، يعني written لا ولن يخلو منه امتحان. انت مهتم ليه بالجاجز؟ مهتم ليه بالبروتوجلايكان؟ وظيفتهم ايه؟ سؤال: دكتور بتحب الصلصه؟ بحب الصلصه، بموت في الصلصه. هي بحروف كلمه صلصه. سيادتك بحروف كلمة صلصة. يبقى سيادتك الامبورتنس اوف الجاجز والبروتوجلايكان بحروف كلمة صلصة. أول حرف من كلمة صلصة سي. قال لك أول حرف سي هقول they are component of the extracellular matrix. Component of the extracellular matrix. مين جبنا سيرته موجود في الاكسترا سيلولار ماتريكس؟ الهيبرين والبروتوجلايكان. يبقى ممكن الاقي حاجات منهم في الاي سي ام. مين كان في الاي سي ام بصفه خاصه؟ الهيبرين وكمان البروتوجلايكان. يبقى حرف سي they are component of the extracellular matrix. طب تعالى حرف الاي. قال لك حرف الاي هقول attract water. attract water بتشد ميه. طب ليه بقى بتشد ميه؟ عايزين نفهم الكلام ده كله عشان الكلام ده حلو قوي قوي قوي. بص يا باشا، عايز حد كده يكون دماغه صاحيه ويلعب معايا. حوده، العب معايا يا حوده. الجاجز يا حوده لو عايز اوصفها هقول هي تشارجد ولا ران تشارجد؟ تشارج. طب تشارجد نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ نيجاتيف. طب التشارجز اللي فيها كتير ولا قليل؟ لا كتير. كتير. معظمها فيها سلفيت سيات وفيها اسيديت. يبقى نلعب تاني، تشارجد ولا ان تشارجد؟ تشارج. نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ نيجاتيف. طب طالما نيجاتيف اقول عليها انايونز ولا كاتايونز؟ انايونز. طب التشارج كتير ولا قليل؟ كتير. وعشان كده انا بوصف الجاجز واقول عليها بولي انايونز. بولي انايونز. ليه؟ عليها ميني نيجاتيف تشارج. والسبب الرئيسي للتشارج السلفيت. طب سؤال تاني، طالما انا بولي انايونز لما اجي اتراكت انايونز ولا كاتايونز؟ يبقى بالتالي هي بتاتراكت ايه؟ كاتايونز زي صوديوم وبوتاسيوم. والصوديوم ده لما يجي لوحده ولا وراه الهبله؟ وراه الهبله. مين الهبله؟ الميه. الميه هبله. الميه بتعشق الصوديوم بجنون. الميه دايبه في غرام الصوديوم، واقعه في دباديب الصوديوم. كل ما الصوديوم يروح حته بدون تفكير، عشق مجنون وراه في كل حته يا باشا. يبقى سيادتك انا عملت اتراكشن للصوديوم، عمره ما يجي لوحده، يجيب الهبله بتاعته. مين الهبله؟ الميه. وعشان كده انا باتراكت ووتر. يبقى سيادتك الجاز بولي انايونز عليها ميني نيجاتيف تشارج. سبب النيجاتيف تشارج ايه؟ السلفيت.
طالما انا بولي انايونز وعندي ميني نيجاتيف تشارج هاتراكت ايه؟ كاتايونز، صوديوم وكمان ايه؟ بوتاسيوم. والصوديوم ما يجيش لوحده، وراه الهبله اللي هي الميه، اذا باتراكت ووتر. وعشان باتراكت ووتر افهم الكلمه دي، بس بشتغل كجل لايك سبستانس ات ا لو كونسنتريشن. عايز افهم الكلمه دي. هو ايه الفرق ما بين اي ماده والجل؟ مين فيه ميه اكتر؟ الجل ولا اي ماده قصاده؟ الجل طبعا. الجل مليان ميه. واحنا ليه بنحط الجل على الشعر بتاعنا؟ قال لك عشان هو هايدريتد، بيحتفظ بالميه بتاعته لفتره طويله، فيبدو الشعر بتاعك كده كانه ويت كده ورطب وبتاع لفتره طويله. الجل مليان ميه، فعشان هي بتاتراكت كميه كبيره من الميه يشتغل كجل. طب مين وزنه اتقل، الميه ولا الجل؟ الجل. هات علبه كده فيها جل ونفس العلبه ملاها ميه، قيس تلاقي الاتقل سيادتك ايه؟ الجل بيحتفظ بكميه كبيره قوي من الميه. فعشان انا باتراكت ووتر بشتغل سيادتك ايه؟ كجل في اللو كونسنتريشن، يعني حتى لو كميه صغيره مني اتراكت كميه كبيره من الووتر. يبقى سيادتك الحرف الثاني حرف الايه؟ اتراكت ووتر. ليه؟ قلنا سيادتك عشان هي بولي انايونز هتاتراكت كاتايونز صوديوم وبوتاسيوم، والصوديوم جه وراه الميه فاشتغلت بكميه صغيره كجل. ليه؟ الجل فيه كميه كبيره جدا من الميه. طب حلو الكلام. طب تعالى حرف ال، وانا عندي 2 ال اهو. اول ال هفا ملهاش لازمه وانت عارفها، شغال لوبريكانت. مين خدناه شغال لوبريكانت؟ هياليورونيك اسيد. وباقي الجاكس برضو تشتغل لوبريكانت. لو انت عايز تفهم بقى ليه شغال لوبريكانت، اروح لاعب نفس اللعبه مع زياد. يا زياد الجاكس اتشارجد ولا ان تشارجد؟ نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ انايونز ولا كاتايونز؟ كتير ولا قليل؟ يعني بولي انايونز يعني عليا كميه كبيره من نيجاتيف تشارج. طب بالعقل كده لو انا كميه كبيره من نيجاتيف تشارج وجنبي نيجاتيف تشارج يحصل ايه؟ ريبالشن. الريبالشن ده سيادتك يعمل زحلقه. انا اقرب منك اتزحلق عليك، ما بشفكش فيه، بتزحلق عليك، بتزحلق عليك، ده يعمل لوبريكيشن. يبقى السبب ان هو لوبريكانت ميني نيجاتيف تشارج، هما بولي انايونز. عشان كده كل ما يقربوا من بعض يتزحلقوا على بعض، كل ما يقربوا من بعض يتزحلقوا على بعض، وعشان كده هو شغال لوبريكانت. او ممكن اقولها بكلمه ثانيه ريزيلينس. كلمه ريزيلينس دي يعني تتزحلقوا على بعض، وده في الساينوفيال فلويد. يبقى هو شغال لوبريكانت برضه عشان بولي انايونز. اقول لك حاجه، كلمه السر في الامبورتنس اوف الجاز والبروتولاكان انهم بولي انايونز. دي كلمه السر، هي اللي مخليها بتاتراكت ووتر، وهي اللي مخليها شغال لوبريكانت، وبرضه قدام شويه نعرف هي اللي مخليها شوك ابزورب. ماشي يا باشا. يبقى كل ده كلمه السر اللي فيها ان هي ايه؟ بولي انايونز. حلو الكلام. طب تعالى حرف ال. ال بقول limit الباسج of large molecules and allow الباسج of small molecules. limit الباسج of large molecules والlow الباسج of small molecules. عايزين نفهم الحته دي برضه، وهي حته عايز ذكاء شويه. بص يا باشا، لو دي خليه ودي اختها الخليه ودي جارتها الخليه، اتفقنا اللي جوه الخليه سميناها ايه؟ انتراسيلولر، واللي بره الخليه سميناها ايه؟ اكستراسيلولر. واتفقنا كمان ان كل ما هو خارج الخليه اسمه اكستراسيلولر ماتريكس، صح؟ عشان كده يا باشا في الاكستراسيلولر ماتريكس بلاقي كميه كبيره قوي من البروتين، كميه كبيره قوي من البروتين، في منها الصغير وفي منها الكبير، وفي النص بحرف او باللون الازرق اهو في كميه كبيره من البروتيوجلايكانز وكمان الجاز، صح كده؟ واتفقنا ان البروتيوجلايكان والجاز شغاله ايه؟ بولي انايونز.
تاتراكت ايه؟ صوديوم وبوتاسيوم، وبالتالي يجي وراها مين؟ الميه. فهي شغاله زي الجل، وزنها تقيل. فعشان كده اللي بالازرق ده اللي هو البروتوجلاكان، والجاجز عامله كانها زي العمود اللي موجوده في وسط الاكسترا ماتريكس. عمود ليه؟ عشان فيها ميه كتير وتقيله سيادتك كانها زي العمود. فسيادتك اللي يعدي ما بين جاج وجاج هي الحاجه اللي وزنها صغير، الحاجه اللي حجمها صغير. لكن لو حاجه حجمها كبير ينفع تعدي؟ ما ينفعش تعدي. لو عايز اقرب لك المثال ده هقرب لك مثل ظريف قوي. لو انت بتركن عربيتك في جراج، واحنا في مصر معظم الجراجات موجوده تحت ايه؟ سطح العماره في الدور الارضي خالص ده في البدروم. فسيادتك لو الجراج ده عباره عن سقف وارضيه مفيش اي عمدان، تروح انت جايب عربيتك راكن في اي حته ولا يهمك، مفيش عمدان خالص، اركن في اي حته. فسيادتك لو ما كانش فيه جاج ولا بروتوجلاكان كان ممكن كل البروتينز تروح مجمعه في حته كده وتتجمع وتسيب مكان باقي مكان فاضي. فالاستراكشر بتاع الخلايا يبوظ. ليه؟ حته متجمع فيها بروتين وحته فاضيه. قال لك لا، ده في وسط الاي سي ام جاجز، والجاجز بولي انايونز تاتراك كاتايون صوديوم وبوتاسيوم، ومعاها ايه؟ الميه. فالجاجز والبروتوجلاكان حجمها بقى تقيل قوي، ما بتتحركش لا يمين ولا شمال، تقيله، فعامله زي العمود اللي موجود في الاي سي ام. فلو حاجه كبيره في وسط الجاجز دي محبوسه مكانها، لا تروح لا يمين ولا تروح شمال. حاجه صغيره ينفع تعدي. وكده انا حافظت على الاستراكشر اوف السيل. ما لو مش موجودين كل الاي سي ام تروح في حته ويسيب المكان الفاضي فاضي ما فيهوش حاجه، يبقى باظ شكل الخلايا. فسيادتك عشان هي بولي انايونز وعشان بتاتراكت كاتايون صوديوم وبوتاسيوم وراها الميه، شغاله عمود في وسط الاي سي ام. فتقلقوا بس الباسج اوف سمول موليكولز وتليمت الباسج اوف لارج موليكول، وكده حافظت على الاستراكشر اوف التيشو. حلو الكلام. يبقى خدنا 2 اهو بحرف ال. حرف السي دي غايه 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 في الاهميه. السي بقول مهمه للكمبريسيبيليتي اوف الكاردج. كلمه كومبريشن يعني ضغط، وكلمه كومبريسيبيليتي يعني قابليه الكاردج للانضغاط. قابليه الكاردج للانضغاط اسمها كومبريسيبيليتي. باشا اسمك ايه؟ مارك. مارك شايفه قاعد زعلان ومتضايق، وانا عرفت هو زعلان ليه. هو غالبا والله اعلم كده يا مارك مكالمه كل امبارح بالليل دي اخرت شويه، صح يا مارك؟ انا حاسس بيك صح؟ وبعد طول انتظار جت وقالت له بص كل اللي بيني وبينك يا مارك انتهى. يا مارك ما اشوفش وشك تاني. وعلى فكره مارك ما بيقدرش يعيش من غيرها، صح يا مارك؟ حاسس بيك. لا مارك صريح. كنا جدعان. وعشان كده قال انا هعيش في الدنيا دي من غيرها اعمل ايه؟ انا هندحر. وطلع مارك وسطح عمارته اللي 10 ادوار وقال خلاص الحياه ملهاش لازمه من غيرها، انا هندحر. راح بص كده لقى 10 ادوار طويل قوي ولازم انتحر يعني من الدور العاشر. طب انا هنتحر من الدور الاول. فلما نط من فوق مش كله انتحار وخلاص يعني. فقال لا العشر دي بعيد عليا قوي، هنط ما تستاهلش العشريه قوي يعني مش للدرجات يعني. فهنط من الدور الاول. راح مارك نط من الدور الاول، راح وقع على رجليه سيادتك ووقف تاني ولا حصل له اي حاجه. الله ده ما حصلش حاجه. ما حصلش حاجه ليه؟ قال لك يا باشا عشان الكاردج تحتوي على جاجز، والجاجز بولي انايونز يعني سيادتك تاتراكت كاتايون صوديوم وبوتاسيوم ويجي وراها ايه؟ الميه. فالجاجز مليانه ميه والميه دي والجاجز في الكاردج. فاول ما مارك ينط من الدور الاول يروح واقع سيادتك على رجليه وواقف كده. التروما دي البريشر ده يروح مخرج الميه بره الكاردج. طب وقف على رجليه وراحت التروما تروح الميه داخله تاني ولا حصل اي حاجه. يبقى عشان الكاردج فيه جاجز والجاجز مليانه ميه، لما يجي اي تروما اي خبطه اي صدمه على الكاردج تروح الميه خارجه. وسيادتك اول ما الميه تخرج التروما تروح الميه راجعه تاني، يبقى ولا حصل اي حاجه وحميت الكاردج من اي تروما. ده اسمه كومبريسيبيليتي.
قابليه الكارتريج للانضغاط. فهمت ازاي؟ عارف زي لو عايز ابسطها لك، لو جبت كوبايه ميه وحطيت فيه حته سفنجه، السفنجه تعمل ايه الميه؟ تروح شاربه كل الميه. حط ايدك كده واعمل سكويز، يعني اضغط على السفنجه، الميه تعمل ايه؟ تروح خارجه. طب شيل ايدك تروح الميه داخله تاني. ده اللي بيعمله الجاجز بالظبط. هو مليان ميه، اي تروما على كارتريج تروح الميه ايه؟ خارجه بره. طب سيادتك شلت التروما دي تروح الميه داخله تاني، وكده امتصيت البريشر او التروما اللي ممكن تحصل للكارتريج. ده يا باشا اسمه كومبريسيبيليتي اوف كارتريج. حلو الكلام؟ طب هي بحروف كلمه ايه؟ صلصه. فبدات بحرف السي وبني بحرف الاي. الاي دي قديمه والمصحف قديمه وانت عارفها، اسمها اجريكان فورميشن. اسمها يا جماعه اجريكان فورميشن. سمعنا فين عن الاجريكان؟ الله، ايوه كان الميجر نون كولاجنس بروتين في الكارتريج. ولو تفتكر قلت لك هو عباره عن بروتيوجلاكان بس حصل له اجريجيشن، لزق في بعضه، عشان كده اسمه ايه؟ اسمه اجريكان. طب هو عباره عن بروتيوجلاكان. يبقى مين اكتر، بروتين ولا كربوهيدرات؟ 95% كربوهيدرات و5% بروتين. قال لك هو عباره سيادتك عن كور بروتين شابك في 3 جاجز. طب ال 3 جاجز دول هم ايه؟ هقول لك يا ساره، تلعبي يا ساره شطرنج. اخر كلمه بتقوليها قبل ما تفوزي كش ملك، تشيك مين او كش ملك. فهي يا مصطفى بحروف كلمه كش، بحروف كلمه كش. 3 جاجز بحروف كلمه كش. الكي كيراتان سلفيت، والسي كوندرويتين سلفيت، والاتش هياليورونيك اسيد. الثري جاجز دول شابكين مع كور بروتين عاملين الاجريكان بحروف كلمه كش. قول معايا كي كيراتان سلفيت، والسي كوندرويتين سلفيت، والاتش هياليورونيك اسيد. شكلها ازاي؟ بص معايا، يقول لك سيادتك اللي بالاسود ده وطويل هو الهياليورونيك اسيد. هو مين؟ الهياليورونيك اسيد. على الناحيتين اهو سيادتك اللي بالازرق ده الكور بروتين. يبقى اللي بالازرق ده ايه؟ الكور بروتين. وعلى جانبي الكور بروتين بيبقى فيه كوندرويتين وكيراتين، كوندرويتين وكيراتين، كوندرويتين وكيراتين بهذا الشكل. عاملين الشكل ده. واللي راح فيكم المعمل وعمل تيست في التيست تيوب ولقى الانبوبه وسخه وعايز ينضفها، يروح على الحوض يلاقي فرشه انابيب، تدخل كده تنضف الانبوبه، دي اسمها بوتل براش. قال لك فشكل الاجريكان بالمنظر ده عامل زي فرشه الانابيب، فبسميه بوتل براش ابيرنس. اسمه يا جماعه بوتل براش ابيرنس. بوتل براش ابيرنس يعني عامل زي فرشه الانابيب. الاجريكان هو الميجر من كولاجنس بروتين في الكارتريج، مكون من كور بروتين اللي بالازرق اهو شابك فيه 3 جاجز. حضرتهم قولوا معايا بحروف كلمه كيش. الكي كيراتين سلفيت، والسي كوندرويتين سلفيت، والاتش هياليورونيك اسيد. عاملين شكل اسمه ايه؟ بوتل براش ابيرنس زي فرشه الانابيب. حلو الكلام. بيقول لك طول ما احنا صغيرين وشباب وفي عنفوان الشباب، احنا الاجريكان ده زي الفل، والنسب بتاع الكيراتين والكوندرويتين والهرم بيرفكت، عشان كده مش بنعاني من اي حاجه زي القرود بسم الله ما شاء الله. لكن مع الايدج الاستراكشر بتاع الاجريكان بتتغير. مع الايدج الاستراكشر بتاع الاجريكان بتتغير. بيحصل ايه؟ احفظ الكلام ده بقى عشان مهم جدا. يقول لك ايه التشينجز اللي بتحصل في الكارتيلاجنس ماتريكس مع الايدج. ايه اللي بيحصل في الكارتج، في جوه الكارتج، في الماتريكس بتاع الكارتج مع الايدج. يقول لك حاجه، بص يا باشا، انا عندي ايه؟ 2 بونز بيتحركوا على بعض، وده سيادتك الارتيكولار سيرفيس. يقول لك اللي مسؤول عن ان الارتيكولار سيرفيس ده يبقى سموث وكويس الكوندرويتين سيرفيس. الكوندرويتين كل ما يكون عندي كوندرويتين اكتر كل ما السيرفيس ده يبقى سموث
والحركه تبقى زي الفل ومفيش اي الام. واحنا صغيرين بقى بسم الله ما شاء الله مليانين كوندرويت، بسم الله ما شاء الله بتلعب جمباز سيادتك كل يوم، حاجه بسم الله ما شاء الله. مع الايدج بقى بيحصل ايه؟ قال لك مع الايدج يقل الكوندرويت الفالفيت. خلص على كده. وحش قوي كده. يقل مين؟ الكوندرويت الفالفيت. ومش بس يقل، كمان بيبقى شورتر. يعني ايه شورتر؟ فاكر لما خدنا الجاكس وخدنا ان الدايساكرايد ريبيت لازم يبقوا ريبيت اتليست 50 تايم، ممكن يبقى 100 150 200. قال لك بدل ما هو 200 بقى 70، يعني بقى ايه؟ شورتر. يبقى الاماونت بتاعته قل، وحتى اللي موجود مش طويل ده شورتر. لا ده وحش قوي كده. طب مين بيزيد مكانه؟ قال لك بيزيد مكانه الكيراتان سلفيت وكمان الهياليورونيك اسيد، ودول مش حلوين دول. يبقى سيادتك ايه اللي بيحصل مع الايدج في الاجريجات في الكارتلاجنس ماتريكس؟ الكوندرويتين الحلو ده حصل له ايه؟ قل وبقى شورتر، وده مكانه مين؟ الكيراتان سلفيت والهياليورونيك اسيد. عشان كده يا جماعه مع تقدم السن السيرفيس ده مش بيبقى ناعم، بيبقى خشن ورف عشان الكوندرويتين ايه؟ قليل. فيحصل مرض في كبار السن اسمه ايه؟ خشونه في الركبه. يقول لك يا ابني انا عندي خشونه مش اوستيوبروزس، لا اسمها اوستيو ارثرايتس. الاوستيوبروزس يعني البون نفسه الكالسيوم فيه قل، وده خدناه لما خدنا الاسم. لكن دي اسمها اوستيو ارثرايتس. اوستيو ارثرايتس يعني خشونه في المفاصل. تقول لك يا ابني ده وانا بركع كده اجي اقوم ركبي بتطقطق، اطلع السلم الاقي ركبي بتطقطق، اسجد في الصلاه ركبتي بتوجعني. كلكم بيحصل لكم الكلام ده صح؟ فيعني كبرنا بدري والله. فسيادتك اللي تشينجز طبعا خير اهو، انت مبتسمه ليه كده؟ عندي خشونه في الركبه ولا حاجه؟ برافو عليك يا برافو. فالاوستيو ارثرايتس بتحصل مع تقدم السن. مش بس كده، ده واحنا صغيرين بسم الله ما شاء الله البشره نضره وجميله صح يا دكتور؟ بسم الله ما شاء الله عليها، ووجه مشرق صح يا رب؟ بسم الله زي الفل. لكن لو بصيت في واحد عنده 70 سنه تلاقي الوش مكرمش ومش عارف الموضوع مش ناضر وبشره مش جميل. ليه بقى؟ ليه حصل الكلام ده مع تقدم في السن؟ قال لك بعض الجاجز اللي موجوده في السكين بتتغير مع تقدم السن، بعض الجاجز اللي موجوده في السكين بتقل، وعشان كده يحصل اعراض الشيخوخه. يبقى سيادتك الجاجز مش بس بتتغير في الكارديج، طب بتتغير كمان ايه؟ في السكين، وعشان كده بيحصل اعراض الشيخوخه. ممكن بقى يقول لك ايه اللي بيحصل في الجوين مع الايدج؟ وما قالش في الكارديج، قال ايه؟ في الجوين. الحصه اللي فاتت خدنا ان الهياليورونيك اللي هو جود لوبيكال بيتبدل بايه؟ بالماتاسافيت، وده في الساينوفيال فلويد. والنهارده خدنا في الكارديج الكوندرويتين بيقل ويبقى شورتر، والهياليورونيك والكراتان ايه؟ لو السؤال ده جه بيعتبر مين فاهم مش حافظ. هو ما قالش كارديج ولا قال ساينوفيال فلويد، هو قال ايه؟ الجوين. يبقى اقول له دي واقول له دي. فهمت ازاي؟ طب لو قال لي ايه اللي بيحصل مع الايدج؟ اقول له الجوين والساينوفيال فلويد، وكمان يا باشا ايه؟ السكين الجاجز بتقل فبتحصل اعراض الشيخوخه. يبقى في حاجه في الساينوفيال فلويد بس، وفي حاجه في الكارديج بس. لو قال لي اللي بيحصل في الجوينت مع الايدج اقول له الاثنين. لكن لو قال لي مع الايدج وما حددش يبقى اقول له في الجوينت وكمان في السكين. دول يا باشا بحروف كلمه صلصه. قولوا معايا تاني يلا، قولوا معايا تاني يلا. اول حرف ايه؟ حرف السي. قلت دي ار كومبوننت اوف الاكسترا ماتريكس. بعد كده حرف الاي قلت اتراكت ووتر وتشتغل كجل لايك سابستنس بلو كونسنتريشن. حرف ال قلنا شغاله لوبريكانت. ليه؟ عشان الريبالشن، عشان بولي انيون. وسيادتك ال الثانيه ليميت الباسج اوف لارج موليكول والاو الباسج بس اوف ايه؟ اوف سمول موليكول. وبعد كده حرف السي قلنا بريسيبيليتي اوف الكارديج. عشان كده يا باشا لما يحصل بريشر يحصل سكويز للميه وتخرج بره، راح البريشر ترجع الميه تاني. وكمان حرف الاي قلنا ريكان فورميشن،
والاجريكان ده كور بروتين شابك في كام نوع من الجاج؟ 3. بقى حروف كلمه الكي كيراتين سلفيت، والسي كوندرويتين سلفيت، والاتش هياليورونيك اسيد. مع الايدج بيتغير الكلام ده. المفروض واحنا صغيرين مين اللي زايد؟ الكوندرويتين. مع الايدج الكوندرويتين بيقل ويبقى شورتر. ومين بيزيد؟ الكيراتين والهياليورونيك اسيد. الطبيعي سيادتك الشكل بتاع الاجريجان عامل زي فرشه الانابيب اسمه ايه؟ بوتل براش ابيرنس. وكمان في السكين بيقل الجاج فتحصل اعراض الشيخوخه. يقول لك بقى هو مكمل في الكتاب وجايب حاجات احنا قلناها قبل كده. يعني مثلا يقول ايه الامبورتنس مع الامبورتنس اوف الجاج والبروتولاجان بتاع الهياليورونيك اسيد. هقول بقى سيادتك بيزيد مع الوند هيلينج وسيل مايجريشن ومورفوجينيسيس واحكي حاجات الهياليورونيك. ويقول لك ايه الامبورتنس اوف الكيراتين سلفيت ترانسبيرنسي اوف الكورنيا. ايه الامبورتنس سيادتك بتاع الهيبرين انتي كواجولانت وكليرنج فاكتور. يعني هو في الكتاب جايب السايت وجايب سيادتك الاستراكشر بتاعهم لوحدهم وجايب كل وظائفهم مع الامبورتنس اوف الجاجز والبروتولاجان. انا خفت من حاجه بقى، خفت مثلا يقول لك جيب انا اكونت على واحد فيهم تروح كاتب الكلمتين اللي في الجدول وناسي الفانكشن. فانا كتبت لك مع كل واحد فيهم الفانكشن بتاعته لوحدهم اهو. فهمت ازاي؟ فلو جه سؤال اكونت هتكتبه كله من اول الكلمه لغايه اخر كلمه. لكن سيادتك لو جيت الامبورتنس اوف الجاجز والبروتولاجان سؤال طويل الفانكشن اللي مكتوبه قدام تكتبها تاني هنا. انا حتى كاتب لك سي بي 4 سي بي 4 يعني مكتوبه قبل كده بس تعتبر تبع السؤال ده. بس اي ثينك ان الموضوع صعب يجي كله اكونت. لو بصيت وعلى فرد السؤال ده بتاع صفحتين ونص واحنا بطلنا نجيب اسئله يعني لونج من زمان. كل اسئلتنا شورت 5 أو 6 درجات. فصعب اسيب لك السؤال عايم كده importance of gags and protoلاجان. طب بيجي ازاي في الامتحان؟ في الامتحان جه من 2 3 مثلا قال انيومري او جيف ان اكونت 5 importance of a gag. يبقى حدد كام؟ حدد 5 مش كلهم هم بتاع 9 ولا 10. يبقى تقول الخمسه بتوع صلصه ماشي. تجيب كل واحد وتقول وظيفته ايه من الجدول ماشي. فهمت ازاي؟ يبقى انا جبت لك الفانكشن مع كل واحد عشان لو جه اكونت يبقى انت مش محتاج تريكول الفانكشن من حته والسايت والايه والاستراكشر في حته كلهم قدام عينك. لكن لو جه سيادتك امبورتنس اوف الجاجز والبروتولاجان وظيفه كل واحد ممكن اكتبها معاك. بس في واحد ما قلنالوش وظيفه لو تفتكر كتبتها لك هنا بقى الهيبرين سلفيت. الهيبرين سلفيت اتفقنا موجود على السيل ممبرين ومهم للسيل انتر اكشن. يعني سيادتك عشان الخليه تنتراكت مع اختها الخليه محتاجه هيبرين سلفيت. وممكن يشتغل هرمونال ريسبتور يعني ممكن يكون موجود على السيل ممبرين عشان يشتغل كريسبتور للهرمون. قول يا باشا. ممكن مثلا تقول الحته بتاعت الجوينت اللي بيحصل مع الاتش يا باشا عامل الاثنين. ده محمد يوم ده انت يعني ده خلبوس كبير لازم اللي انت تقول عليه اجاوب على طول. قول يا باشا. هو لما يتحول هيدرونيك اسيد هيتحول تاني للمكان سلفيت. يعني ايه يتحول لدرماتين؟ لا سيبتك معانا بقى بصلح. يعني هو اللي بيتصنع درماتين مش بيصنع هيدرونيك. انا بقى لو عايز بقى اعالج واحد يعني مثلا اللي عنده سيادتك الدرماتين ده بقى كتير وهياليورونيك اقل. انا بديله اقراص تصنع الهياليورونيك. ده ميديكيشن بقى لكن مش فيزيولوجيكال. كمان حتى اي حد جده موجود وعنده خشونه في الركبه وبياخد علاج للخشونه بص على الكبسول اللي بياخده هتلاقيه اسمه كوندرويتين سلفيت. يعني انا بقى كطبيب بحاول اصلح اللي بيحصل مع الاتش. فانا اديله دواء فيه هياليورونيك عشان الساينول فلويد يبقى ايه؟ يبقى كويس. واديله دواء فيه كوندرويتين سلفيت عشان خشونه الركبه ايه؟ تقل وتبقى كويسه. الحته بتاع الاتش تاني السبيشال ريكويست للحمل. بقول سيادتك الاجريجات عباره عن كور بروتين وشابك فيها 3 جاجز بحروف كلمه ايه؟ كيش. الكيراتين سلفيت والكوندرويتين سلفيت والهياليورونيك اسيد. واحنا صغيرين يا محمد الكوندرويتين كتير فالسيرفيس سموث. مع تقدم السن الكوندرويتين بيقل ويبقى شورت. والكيراتين سلفيت والهياليورونيك اسيد يبقوا ايه؟ يبقوا اكتر. فالسيرفيس يبقى خشن فيحصل مرض خشونه الركبه اللي اسمه اوستيو ارثرايتس. بعالجه ازاي؟ اديله كوندرويتين سلفيت
فرجعت تاني ايه السيرفيس سموث. كمان في السكين سيادتك شويه جاجز بيقلوا، عشان كده بتحصل اعراض الشيخوخه في الجلد. يبقى سيادتك الامبورتنس اوف الجاجز 6 بحروف كلمه صلصه. خلصناهم ونمسك واحد واحد بقى ونزود عليهم. هقول سيادتك الدرماتان سلفيت عشان السكليرا، الكراتان سلفيت ترانسبيرنس اوف الكورنيا، الهيبرين عشان انتي كواجولانت وكمان كليننج فاكتور، هيبران سلفيت سيل انتراكشن وهرمون ريسبتور، كله من ضمن الفانكشن وفي الجاج والبروتوليجان. اعتذر النهارده حصه صغيره عشان عندنا امتحان سنه ثانيه بتاع الميد تيرم وانا عندي مراقبه وبتاع، فهنكمل بقى المره الجايه الحته اللي باقيه وندخل ليفل